منى الجواد ومكملين في برنامج خواطر إيمانية ومع سورة الرحمن ووقفات مع سورة الرحمن. ناخد النهاردة من الآية 17 حتى الآية 28. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهم برزخ لا يبغان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان له الجوار شاءات البحر والأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان توقف مع آيتين وهم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام الآية 26 والآية 27 واحدة من أعظم الآيات وهي السورة بتاعت مرج البحرين يلتقيان بينهم برزخ لا يبغيان من أعظم آيات ربنا سبحانه وتعالى. الصورة دي لما كنت بشوفها وأفتكر الآية كده كانت بتيجي في بالي كنت بقول يا رب سبحانك ما أعظمك. آية بينة، آية شايفينها بعينينا، مش بس قرآن بنقرأه، ده آية قدام عينينا شايفينها، آية عظيمة جدا. السورة لوحدها بتتكلم، السورة لوحدها قرآن، السورة لوحدها مقروءة. سبحان الله، فدي بجد من أعظم الآيات، بجد بحبها وبحب أي فرصة أشوف فعلا مر البحرين الذي يلتقيان بينهم برزخ لا يبغيان. لأ بحب أوي أشوف كده الآية وهي مقروءة بالعين مش باللسان. موضوع حلقتنا كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الدحيح عمل حلقة هي ساعة إلا طول غالبا أو حاجة في الحدود دي بيتكلم عن موت الكون، بداية من موت الإنسان لموت الشمس لموت القمر لموت الكواكب والنجوم والثقوب السوداء وحتى النهاية خالص وموت الكون. ساعة إلا ربع وقاعد بيتكلم وبيشرح فيه نظريات تم إنفاق المليارات عليها، تم إنفاق عشرات من سنين في دراستها. يجي ربنا سبحانه وتعالى من 1400 سنة لرسولنا الكريم في آيتين بالظبط 39 حرف يقول لنا الموضوع كله بكل بساطة، بكل وضوح، بكل إيجاز وبكل إبداع. الكتاب ده فعلا هو الكتاب الإعجازي، هو الكتاب العلمي، ده العلم الحق، لأنه من رب الحق اللي خلقنا وخلق كل شيء سبحانه وتعالى. يجي ربنا يقول لنا كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ناس أنفقت حرفيا ملايين الدولارات وعشرات السنين قاعدة في المعامل على الأبحاث وعلى الورق وعلى الأجهزة، هي قاعدة بتترصد حركة النجوم وحركة الكواكب، وده هيموت امتى، وده هيتقابل مع ده امتى، وده هيحصل مش عارف ايه. أفلا يتدبرون، أفلا يعقلون، أفلا يتفكرون. الناس دي مبيجيش على بالها يفتح الكتاب اللي منزل من السماء، هو مش كتاب جاي من الدنيا، ده كتاب نازل على الدنيا. مبيجيش في بالهم بقى إن هما يفتحوا الكتاب اللي من عند خالق الكون وخالق البشر وخالق كل شيء ويتدبروا ويصرفوا في العلم ده ويمسكوا سنوات في العلم ده. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. يعني مش بس آية بتيجي تورينا عظمة ربنا سبحانه وتعالى، فرد أعمق المواضيع، أتقل المواضيع بشكل بسيط جدا وبشكل سهل جدا يسهل على أي حد إنه يفهمه. لو جينا بصينا كده للآية غير حلقة الدحيحة اللي معرفش خدت تقدير قد إيه وخدت وقت قد إيه، وغير الأبحاث اللي بيصرفوا عليها كتير جدا وبيقعدوا فيها عشرات السنين والكلام ده كله، هنيجي كمان نبص بمنظور مختلف ورسالة دفينة من ربنا سبحانه وتعالى. بالآية دي بيقول لنا حاجة أقوى من إقامة الحجة على مدعين العلم اللي يعلموا ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة غافلين، ما يعرفوش العلم الحقيقي وما بيضيعوش وقت في العلم الحقيقي. هنلاقي الرسالة دي سيدنا جبريل عليه السلام وصى بيها سيدنا محمد لما قال له عش ما شئت إنك ميت وأحبب ما شئت فإنك مفارق. ده نفس مضمون الآيات، يعني مش زي ما أنت عايز أنت في الآخر ميت، وحب اللي أنت عايز تحبه أنت في الآخر هتفرق. معنى آخر كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. لو هنطلع بعبرة وعظة من الآيتين القرآن والحديث الشريف هو إن التعلق بغير الله ضياع. ربنا سبحانه وتعالى أرحم بينا حتى من نفسنا، ومن رحمته بينا إنه قال لنا كل حاجة في القرآن الكريم. لا نتعلق لا بشخص ولا بأهل ولا بصحاب ولا بمنصب ولا بشغل ولا بفلوس ولا بأولاد ولا بأملاك ولا بأي حاجة، إن كل ده شيء ثاني
يبلى له مدة صلاحية وهينتهي. دي حقيقة كونية أعلن عنها رب الكون ورب الخلق ورب كل شيء. كل حاجة هتفنى، كل حاجة لها مدة صلاحية وهتنتهي، كل حاجة بمعنى كل حاجة. أنا وأنت واللي بعدنا واللي بعدنا، وأنا وأنت وكل اللي نمتلكه، كل حاجة هتفنى، كل من عليها فان. أي حاجة هتفنى، حتى الثقوب السوداء اللي هتبلع كل حاجة هتفنى فيها كمان، وهتبلى وهتفنى. كان عليها فعل ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. احنا الأولى نتعلق بربنا سبحانه وتعالى، الباقي حق أن نتعلق بيه أهم الشيء الثاني اللي له مدة صلاحية واللي هيبلى واللي هينتهي ويختفي. أنهي أحق إن احنا نتعلق بيه؟ أنهي أحق إن احنا نتبعه؟ أنهي أحق إن احنا نسمع كلامه؟ ربنا سبحانه وتعالى أكيد جل جلال الباقي. تعلق بغير الله مذلة وضياع، ضياع للوقت، ضياع للطاقة، إهدار لكل شيء. الأول إن إحنا نتعلق بربنا سبحانه وتعالى ونتعلق بحبل الله، لأن ربنا سبحانه وتعالى هو الباقي. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ولو هنخرج بعبرة وعظة من الآيات دي النهاردة وتأمل جميل كده بسيط فيها، هي إن إحنا نتعلق بربنا، إن أي حاجة تانية هي ليها مدة صلاحية وهتنتهي. غير طبعا إن إحنا نتأمل ونشوف الإيجاز، ونشوف ربنا سبحانه وتعالى رحيم بينا لدرجة إنه يبسط لنا أشياء تاخد من غيرنا سنين ومليارات، واحنا ربنا سبحانه وتعالى بحروف بسيطة 39 حرف، آيتين، يسهل علينا ويفهمنا ويبسط لنا أحسن طريقة، أكثر طريقة إيجازا وتعبيرا. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. يعني محتاجين نحمد ربنا ومحتاجين نتأمل أكتر وأكتر وأكتر عشان نمتع نفسنا بالإعجاز، الإنجاز اللي بين إيدينا. أنا الكنز الحقيقي اللي بين إيدينا واللي معانا واللي غيرنا للأسف غافل عنه. بس كده، دي كانت حلقتنا النهاردة، وأتمنى إن هي تعجبكم وتكون مفيدة. مستمرين مع سورة الرحمن ووقفات مع سورة الرحمن في برنامج خواطر إيمانية. كنت معاكم أنا منى الجواد.